دونك من بعد ما كتدخلوا لللين ديال كانديداتور ماستر اف اس جي اس يونيفرسيتي قضائيات بوان. دونك هذه هي كتنقولوا لاكوي. دونك فواسي عندكم هنايا كيف ما كنا شرحنا في واحد الفيديو قبل جوج الانواع ديال لي ماستر. كاين لي ماستر ماستر سبيسياليزي. هاد لي ماستر سو سون دي ماستر دو ريشيرش بيان سور فيهم الدروا وفيهم ليكونومي. وبيان سور كاين لي ماستر سبيسياليزي. نورمالمون اشاك ماستر كتكليكي عليه راه كيعطيك لي زانفورماسيون ديالو واضحين، يعني كيعطيك الاهداف ديال التكوين المهارات التحصيل عليها. بالنسبه لينا حنايا اون طونك دي زيكونوميست دونك اللي نقدر نقول لكم تقدروا انه تقدروا تبوستوليو لي ماستر ديال الدروا بوبليك، تقدروا تبوستوليو بيان سور سيونس دو جيستيون سيونس ايكونوميك وحتى لي ماستر سبيسياليزي ديال سيونس دو جيستيون. صافي جو بونس حتى الدروا بوبليك ديال بوليتيك اوربان انجينيوري تيريتوريال تا هو راه عندنا فيه الحق. دونك باش غادي تعرفوا واش عندكم الحق ولا لا، دونك اوتوماتيكمون كتدخلوا وكتشوفوا ce qu'on appelle les conditions d'accès. Voilà, à deux les conditions d'accès. قال لك les diplômes requis, donc soit يكون عندك une licence de droit public ou la licence de droit privé ou la une licence l'économie. هذا واحد من les licences اللي تقدر تكون عندك باش تاكسيدي للماستر. هذا الماستر سميتو droit d'investissement international et développement territorial ديال مسيو غريب السعيد. بالنسبه للجيوبوليتيك ريلاسيون انترناسيونال حتى هو تنظن ميم شوز. فوالا ليسونس en droit public, en droit privé, en sciences politiques et en relations internationales, de diplôme équivalent. Donc lorsqu'on parle de diplôme équivalent en relations internationales, donc on parle de l'économie et gestion généralement. Par la suite عندنا droit de l'homme. je pense هذا ما تنظنش انه عندنا لي لاكسي. هذا كاين ليسونس droit public, droit privé, c'est ça. donc هذا ما عندناش فيه الحق. بالنسبه لي ماستر الاخرين كي شرحنا عندنا مانجمنت استراتيجي دي زورغانيزاسيون ديال سيدي محمد الركار. دونك هذا عندنا فيه الحق اون طونك دي زيكونوميست. بالنسبه اللي عنده لي دو ديبلوم يعني سوا ليسونس بروفيسيونيل سوا ليسونس فوندامونتال عنده الحق. غير ولا ديفيرونس كي كونت سي كو ليسونس فوندامونتال عندهم لاكسي بلو فاسيل بارابور للبروفيسيونيل. دونك الا كانت عندك اون ليسونس بروفيسيونيل هنايا راه قدام ليسونس فوندامونتال كتكون لي شونس ديالك ناقصين بارابور ليه. باغ كونطخ مثلا ملي كتدفع انت الماستر سبيسياليزي كيكونوا لي شونس ديالك طالعين بارابور الماستر دو ريشيرش. سي سا لو برينسيپ. دونك استراتيجي مانجمنت دي ريسورس هيومان اوسي. دونك ار اش ديال مسيو فريد شوقي حتى هو كيما تنقولوا ليسونس اون جيستيون ايكيفالون. دونك هنا ما حددش. دونك بوبليك ليسونس اللي هي فوندامونتال ولا بروفيسيونيل. كونتابيليتي كونترول اوديت هذا حتى هو ماستر ديال ساسا ديال مسيو الوليد. الحاجه اللي طارت الانتباه هنايا سي كو لي كونديسيون داكسي عندك ديبلوم ريكي قال لك باك بلس 3 en économie en gestion au diplôme équivalent. les prérequis pédagogiques قال لك اما تكون licence en sciences économie gestion au diplôme équivalent ou la licence professionnelle en économie et en gestion. c'est ça le principe. donc soit عندك licence professionnelle راك accéder وعندك licence fondamentale راك accéder لهاد le master هذا. هادو ce sont des masters de l'économie. donc l'accès ديالهم حتى هو économie gestion. donc vous avez le choix انكم تبوستوليو ليهم. و pour les masters les licences professionnelles donc عندكم هذا الماستر هذا ديال l'entrepreneuriat ديال مسيو لافجاني. دونك هذا ماستر اللي هو جديد تقريبا غتكون هذه لا دوزيام بروموسيون اللي غادي تدخل ليه ان شاء الله. على حسب ما قلت لا بروميير بروموسيون. دونك ان ماستر لي فريمون تري ريش. كاينين دي زانفورماسيون الحوايجات اللي زوينين. الحاجه اللي زوينه هنا هو عاطيك لي موديول عاطيك لي ديبوشي عاطيك كلشي. Donc, les modalités d'accès, voilà, l'admission. L'accès en première année du Master M1 nécessite un diplôme au niveau de licence en gestion, en économie ou un diplôme équivalent, dont la pertinence sera évaluée par l'équipe pédagogique. Cette filière est dispensée sur 4 semestres. وغطاك هنا كل سمستر شنو كتقرا. دونك عندك 6 لي موديول في M1 6 لي موديول في M2 6 لي موديول في M3 و بيان سور في M4 راه عندك سكون ابل سكون ابل في السيمستر الاخر عندك ستاج ولا سوفت امبلويمنت ماستر ولا البي اف او ديالك. دونك الا كنتو مثلا محتاجين اي انفورماسيون بيان سور راه كتصلوا بمسيو الابجاني باغ ميل ولا كتصلوا به باغ نيميرو تليفون. دونك راه غادي يجاوبكم ويعطيكم كاع المعلومات.
دابا هذه كانت كمقدمه جينيرالمون. دونك حنا غادي نخدموا على سكون ابل لانسكريبسيون او نيفو دو ماستر. دونك اون فا اسيي واحد l'essai باش تعرفوا كيفاش تنسكريو. Donc ce que je vais demander de vous c'est de suivre les étape par étape. هادشي اللي غادي ندير غتبعوا étape par étape باش ما توقعوش في البروبليم انكم ما تسلكوا l'inscription. Donc غتمشيو étape par étape. Donc vous allez accéder soit من هنا الفورمulaire, soit vous allez accéder ce qu'on appelle le procédure. Ce sont les mêmes. واضحين. Donc غنمشيو الفورمulaire. Voilà. Formulaire de préinscription en ligne dans une filière master spécialisée au titre de l'année universitaire 2020-2021. كاين واحد لو غرافيك لتحت اللي كيخلينا اننا نختاروا. دونك حاولوا انكم تركزوا في الاختيار ديالكم وتردوا فيه البال. قال لك هنا كاتب بالاحمر tout mauvais choix vous mène à un formulaire de préinscription qui ne correspond pas à votre cursus et conduit automatiquement au rejet de votre dossier. دونك حاولوا ما امكن انكم تختاروا مزيان. قراو هاد المعلومات اللي هنا بالابيض. انا غنحاول نشرح لكم بعجاله شنو كاين بالضبط. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم ليسونس فوندامونتال سيتادير انهم حطوا الباك ديالهم من الاس 1 وقراو في لافاك من الاس 1 حتى الاس 6. دونك قراو لي 6 سيمستر كاملين. دونك هاد الناس هادو دونك راه غادي يديروا هاد لو شوا هذا يعني باك بلس 3 باك بلس 3 يعني من الاس 1 اس 2 اس 3 اس 4 اس 5 اس 6 قراها كلها في لافاك. يعني ما كانش حتى شي مدرسه اخرى من الليسي لافاك. بالنسبه للناس اللي شدوا الباك ديالهم ومشاو سكون ابل سوا لواحد الايكول سي بي جي او لو اس تي لو بي بي تي بي تي اس كيلكو سوا هذاك الايكول اللي مشاو ليها قراو فيها 2 ans وجاو لافاك وبداو القرايه من اس 3. نوتي بيان بداوها من اس 3 اس 4 اس 5 اس 6. نعطيكم مثال. مثلا الناس تاع سي بي جي او اللي قراو في سي بي جي او ما توفقوش في العام الثاني ديالهم انهم يقراو في شي ايكول في لو سي جي ولا في شي بلاصه. ملي كيجيو لافاك اوتوماتيكمون راه كيقراو من اس 3 اس 4 اس 5 اس 6. يعني ما تيقراوش اس 5 اس 6 لا كيقراو بحال كتقول كيقراو واحد العام معاك عادي عاد كيدخلوا لليسونس يختاروا ليسونس. هذا الشوا الثالث. الشوا الثالث هو الا كنتي جيتي من ايكول بي تي اس لو اف بي تي لو اس تي سي بي جي او وجيتي ديريكتومون لافاك وكملتي اس 5 اس 6 يعني مشيتي قريتي ليسونس اون اني دو ليسونس. دونك في هذا لوكا هذا كتختار الشوا الثالث. هنايا غالبا لا ليسونس بروفيسيونيل اي ليسونس بروفيسيونيل فيها عام وسطروا عليها مزيان. يعني راه كاين ليسونس بروفيسيونيل اللي فيهم عامين في لافاك بحال ديال لي بوليتيك اوربان. اي ليسونس بروفيسيونيل فيها عام واحد. دونك في هذا لوكا هذا راه كيمشي كيتسجل في هذا الشوا الثالث. يعني قرا عامين في الليتيه نجح جا لافاك قرا فيها ليسونس بروفيسيونيل. دونك هذا هو الشوا ديال صحاب ليسونس بروفيسيونيل. بالنسبه للشوا الاخر هذا صحاب الناس اللي خداو ليسونس في 4 سنين يعني سيستم قبل 2013. يعني السيستم اللي كان في 2013 2013 حيت من 2013 تبدلات البروغراماسيون ولات ال ام تي ليسونس ماستر دكتوراه. قبل كانت 4 سنين في ليسونس. دونك هادو الناس اللي عندهم ليسونس قديمه. دونك بالنسبه كي قلنا دابا مثلا كل شوا كتختاروا هاد الشوا حاولوا ما تغلطوش فيه لانه الا غلطتي فيه راه في الوقيته ديال فاش انك غتعمر لي زانفورماسيون تاعك ما غاديش يكون داكشي هو هذاك غادي يكون غلط. واضحين. دونك انا غادي نعمر على حساب انني مثلا ليسونس بروفيسيونيل. دونك غنعمر 3 شوا وكندير فاليدي tout simplement كيعطيوني هاد ليزانفورماسيون. ردوا معايا البال هاد ليزانفورماسيون راه انو جامي ريكتيفي ما كيتريكتيفيوش اون اوتر فوا باش نكونوا واضحين. حاول ما امكن تركز فيهم مزيان حتى تدخل هاد المعلومات خصوصا هاد المعلومات لانهم تري امبورطون هاد المعلومات. يعني حاولوا ما امكن تركزوا فيهم تعمروهم بشويه دقه حتى تعمروا هذوك المعلومات. واضحين. دونك كيسكو جو فار غادي نحاول انني نعمر هاد المعلومات كاملين ونوريكم شنو هما الحوايج اللي ما خصكمش تغلطوا فيهم بالضبط.
دونك من بعد ما كتعمروا هاد المعلومات تحمر هنايا الكنيه ديالك، هنا السميه، السكس نورمالمون، لا دات نيسونس، لو ليو دو نيسونس، البلاصه فين زدتي اللي مكتوب عندك لا كارت ناسيونال، لو بيي، ناسيوناليتي ديالك ماروكان، النيميرو د لا كارت ناسيونال، البلاصه فين ساكن بالضبط، لا فيل ديالك، لو بيي. وحاولوا تردوا البال جوج ديال الحويجات، اللي تري انتريسون، بلوتو 3. لو نون لو برينون ديالك حاول ما تغلطش فيهم، بيان سور ما غتغلطش فيهم. حاول ما تغلطش في النيميرو د لا كارت ناسيونال، راه تري امبورطون. النيميرو د لا كارت ناسيونال الا غلطتي فيه راه اقل واحد يقدر يعكس معاك هو الحارس ديال لو جور د ليكزامان يكري. داك اللي بيحصك لو جور ليكزامان يكري غادي يلقى بان النيميرو اللي كاين في الكونفوكاسيون ماشي هو النيميرو اللي كاين في لا كارت ناسيونال، اوتوماتيكمون راه فو سوري اليمين اوتوماتيكمون. وثالث حاجه اللي تري امبورطونط هي الايميل. الايميل ردوا معاه البال، مع البال ضروري ومؤكد، حيت الا فتحوا حتى غلطوا في هذاك الايميل راه بيان سور ما غاديش يوصلك الكونفيرماسيون، وسوي سيغ سيغتان راه ما غاديش تلقى حل هذيك المشكله ديالك. وحتى لقيتيها البروسيدور غتكون طويله وغتسنى نوبتك حتى تحل لك هذيك المشكله. دونك ردوا معاها البال بزاف لانها تري امبورطونط. ها راه كاتبه لك سول اون ادريس جيميل سورا اكسبتي، يعني اللي عنده ادريس هوت مايل ولا عنده شي ياهو يحاول يقلب على شي ادريس جيميل يقضي بها الغرض ويخدم. وردوا البال ما تحاولوش تغلطوا في الجيميل لانه ما غيوصلكش الايميل دو كونفيرماسيون وما غتقضيش الغرض. دونك كيس كون دوا فير دابا، دونك غادي نمشيو نحلوا الجيميل ديالنا، نخليوه محلول باش كوم سا نخدموا عليه باش نهزوا المعلومات اللي غادي يخصونا. دونك راه غادي يوصلنا واحد الايميل دو كونفيرماسيون، يعني اون فوا كتعمر ديك ليزانفورماسيون كتاكد منهم مزيان وصحاح، كتفاليدي الكابتشا اللي من خلالها كتفاليدي بانك فوزيت با ان روبو. Et par la suite, une fois que tu attaques BNK, vous n'êtes pas un robot, donc tu dois l'inscription. Donc, déjà cliqué là, donc je vais réessayer. Sinon, je vais faire, voilà, donc je vais faire tout simplement valider. Donc, on va aller renseigner SMIA. Donc, ملي غادي نرونسيني السميه والمعلومات راه غادي يعطيوني الفاليداسيون وغادي يدوز ليا الايميل. دونك من بعد ما كيوصلك هذاك لو لين ديال في البواط جيميل ديالك، دونك اوتوماتيكمون راه كيعطيوك النيميرو دانسكريبسيون ديالك، كيعطيوك لوغين ديالك وكيعطيوك واحد لو لين. دونك هاد لو لين هذا هو لو بلوز امبورطون. كتمشي اول حاجه كديرها هو كتكليك على هاد اللين هذا، واضحين بيان. ملي كيطلع لك هاد لو لين هذا اوتوماتيكمون اش كيطلع لك هنايا فوتر كونت اي بيان اكتيفي. ضروري هاد الجمله ملي كيتاكتيفا لك هاد لو كونت هذا، دونك راه الكونت ديالك ناضي ما فيه حتى شي اشكال. كتمشي كدير سكون ابل كونسلتي فوتر كونت. اوتوماتيكمون ملي كتمشي كونسلتي فوتر كونت غادي يدير لك ريديريكسيون لفين، غيردك عاوتاني لو سيت، واضحين. دونك ملي غادي يردك لو سيت غترجع للجيميل ديالك وغتهز لي زانفو اللوغين والمود باس. وملي غتهز هذوك اللوغين والمود باس غادي تمشي اوتوماتيكمون سكون ابل كونت، غتزيد الكونت هنايا. الوغ دونك فوالا ملي كندخل اللوغين والمود باس ديالي ها كيعطيني هاد المعلومات عاوتاني حتى هما خصني نعمرهم. دونك هاد لي زانفورماسيون، دونك فورماسيون سكي كونسيرن لي زانفورماسيون ديال الباكي بلس، واضحين. دونك لي زانفورماسيون الاولين راه عامرين ما فيهم حتى شي اشكال. دونك كنجي كنعمر هاد لي زانفورماسيون كل حاجه بوحدها، لاني دوبطونسيون دي باكالوريا اكسيتيرا اكسيتيرا. كنعمر هنا لا موين ديالي اللي خديت في العام الاول في الليتيا، في العام الثاني في الليتيا، شحال خديت في العام في بريمي سيمستر في الليسونس والدوزيام سيمستر في لا ليسونس. وكنجي كندير لي شوا ديالي، ها هما راه عندي كاع لي شوا هنايا كنختارهم، كنختار شوا بار شوا. ردوا معايا البال هاد لي زانفورماسيون كاملهم راه ريكتيفيابل. باش تيقنوا راه كتجي سكون ابل ملي كدير جو سوي با ان روبو راه كدوز وكيعطيوك سميتو
et enregistré, consulter votre compte. Donc راه تونجسترا كتجري لو كونت ديالك كتدخل كدير كونسلتي الفورمولير. هانتوما اللي راه حطوا الفورمولير مازال ما عمرش فيه تيعمر اوتوماتيكمون من عندهم واضحين تيعمر باغ ديفو، ولكن يمكن لي انا نريكتيفي. الحاجه اللي ما كتريكتيفياش هي هذه اللي الفوق، هادشي ما كيتريكتيفياش جامي. دونك اشنو نقدر ندير؟ كندير كوريجي لو فورمولير اوتوماتيكمون، كنمشي كنعطي نعمر المعلومات ديالي، كنعمر هنا تندير لاني طونسيون مثلا شتيتها في 2010 المونسيون ديالتها شحال، واش باك ماروكان وي كنديرو باك ماروكان. سي باك ماروكان كتعطي لو كود ديالك شحال لو كود اللي عندك في الباك ديالك. لاني دو لا بروميير انسكريبسيون في سميتو في البروميير اني في ليتيا اون بروميير اني. l'année de la première inscription في S5 امتى تسجلتي في S5. l'année d'obtention de la licence امتى شديتي لا ليسونس ديالك، نورمالمون غتكون درتيها 2019 2020. سبيسياليتي ديالك، تيب ليسونس، لوبسيون ديالها، مونسيون اللي جبتي في الليسونس. هنا المونسيون ديال ليسونس ردوا البال، لا مونسيون ديال ليسونس شحال جبتي فيها جينيرالمون، يعني S5 S6 كتجمع S5 S6 وكتحطيه هنايا. ليتابليسمون اللي عطاك الليسونس، الا ما لقيتيش الشوا ديالك هنا راه كدير سميتها، مثلا حنا غادي نديرو فاكولتي دو سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال. لا فيل مراكش، ولا ما كانش مراكش الا كانت المدينه ديالك كدير مدينه هنا. و ستاتيو اكطويل واش خدام واش كتقرا واش سالاريي ولا شي لعيبه. هنايا كتعمر لا موين، هنايا ديال كل حاجه. هنا قلنا البروميير اني دوزيام اني هنا اس 5 اس 6. بالنسبه لسيسيون دو ريوسيت، الا كنتي مثلا فاليديتي في سيسيون الاولى دونك نورمالمون كدير بروميير سيسيون، سينو طلع العام الثاني كدير دوزيام سيسيون. الا درتي دوزيام سيسيون هنايا دونك نورمالمون غادي دير نوط دانسكريبسيون، دونك هنا جوج واضحين ولا ثلاثه، شحال من انسكريبسيون دوزتي على حساب. نورمالمون تيكونوا غير جوج، وكتحط المعلومات ديالك هنايا. عاوتاني هنا المود دو فاليداسيون، هنايا في الاس 5 كدير المود دو فاليداسيون. نورمالمون المود دو فاليداسيون راه كيكون باين عندك في الرولفي دو نوت، سينو راه كدير غير فاليدي في النورمال، ماشي فاليدي باغ كومبونساسيون. حنا عندنا جوج، يا اما فاليدي في النورمال يا اما فاليدي باغ كومبونساسيون. نورمالمون في ليسونس بروفيسيونيل ما كاينش فاليدي باغ كومبونساسيون، ولكن بالنسبه ليسونس فوندامونتال كاينه ديك فاليدي باغ كومبونساسيون، ولا فاليدي او غاتراباج، ولا فاليدي في النورمال. كدير فاليدي في النورمال، لاني دو فاليداسيون العام اللي فاليديتي فيه، والنومبر دانسكريبسيون بيان سور الا كنتي شديتي ليسونس ديالك في عام واحد راه كدير واحد. نومبر دو موديل فاليدي ابخي غاتراباج بور سو سيمستر، شوف شحال من موديل فاليديك في راتراباج، واش واحد واش جوج، سينون كدير زيرو. كتحط ثاني الميم شوز بوغ اس 6، وكتجي لي شوا عندك 3 ديال لي شوا، كدير الشوا الاول الشوا الثاني والشوا الثالث. ردوا معايا البال، هاد لي شوا راه مهمين، يعني راه الشوا اللي درتي في الاول راه كيتحسب عليك، كيأثر لك على لو جور ديال اللغه. تيجي مثلا شي استاذ في الماستر تيقول لك علاش اختاريتي الماستر ديالي في الشوا الثاني وما اختاريتيش في الشوا الاول. دونك الفو افوار اون ريبونس اللي هي كلير. ومن بعد ملي كتساليه كدير جو نو سوي با ان روبو، كتفاليدي، كتجي كتشوف كونسلتي لو فورمولير، وكتشوف الفورمولير ديالك كتقرا مزيان، كتشوف واش المعلومات هما هادوك، كلشي عامر كلشي ناضي، ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين حتى شي غلط. ومن بعد راه كتسنى بان كامل اللي كيقولوا لك اعطينا الفورمولير كتفاليدي معاهم. دونك هنايا غادي نحاول ندير دي شوا وازار، لانه لاحظت واحد القضيه ما فهمتهاش. غادي ندير دي شوا وازار وصافي. فوالا غادي ندير فاليدي لو كابتشا، نشوف واش غادي يطلعوا 3 شوا سميتو في الفيش، ولا غتطلع غير شوا وحده. تيطلعوا 2 شوا، كاين ان بروبليم. دونك راه تيعطيونا 3 شوا ولكن كيطلعوا 2 شوا. جي با كومبري هاد القضيه هادي، مي بون جو في ريكتيفي دابري ونشوفوا الامور كيفاش غادي تكون. دونك سي تو سكو فوز الي او نيفو دو لانسكريبسيون. حاولوا دوزوا الى الانسكريبسيون ديالكم، الامور يكونوا ناضيين، وان شاء الله راه كلشي غادي يكون مزيان.